نبينا محمد وآله وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ذلك لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، وأعوذ به من شر الشيطان الذي يزيدني ذنبا إلى ذنبي، وأحترس بالله العظيم من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد المتوحد بالعز والبقاء، والحمد لله تطهيرا لنفوسنا وأرواحنا وأبداننا من غلها وحقدها وعصبيتها وشنآنها وبغضها وحسدها. الحمد لله عونا لنا في حياتنا فيما نجترح ونؤوب إلى التوبة، والحمد لله حمدا دائما، وأفضل الصلاة وأتم التحيات الزاكيات الناميات فيما تقتدي وتروح عليك يا رسول الله وعلى أنبياء الله جميعا الذي أرسلهم الله رحمة للعالمين وهدانا بهم. أرسلهم على حين فترة من الرسل وطول هجعة من الأمم واعتزام من الفتن وتلوث من الحروب. صل اللهم على الحبيب المصطفى وارفع مقامه في نفوسنا وفي أعمالنا وفي سلوكنا، واجعله دائما نصب أعيننا، واجزه عنا أفضل ما جزي النبي عن أمته بما أدى وما أعطى، وعلى جميع أنبياء الله وعلى أوصيائهم وعلى أهل بيوت الأنبياء ولا سيما أهل بيت النبي الذين طلبنا الله سبحانه وتعالى على لسان النبي: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأذكر نفسي بعد حمده والصلاة على نبيه وآله علي المرتضى وفاطمة الزهراء والحسن المجتبى والحسين الشهيد، وعلى أئمة الهدى جميعا، وعلى مولانا صاحب العصر والزمان وشريك القرآن وإمام الإنس والجان. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ونحن نعيش ربيع الشهر المبارك وما فيه من عطاءات. فقد ورد في بعض أدعية إمامنا زين العابدين: السلام عليك يا شهر الله الأكبر. يعني هذا التجلى إلى الشهر واحترام الشهر حتى يشعر الإنسان بقيمة ما هو فيه من نعمة وكيف يستثمر هذه النعمة. وعيد أوليائه الأعظم يا أكرم مصحوب. السلام عليك من مجاور رقت فيه القلوب وقلت فيه الذنوب. وقد ورد في الحديث عن رسول الله: الصوم يورث الحكمة، والحكمة تورث المعرفة، والمعرفة تورث اليقين. فإذا استيقن العبد لا يبالي كيف أصبح بعسر أم بيسر. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في هذه الخطبة المشهورة، خطبة النبي في استقبال شهر رمضان وما فيها من مضامين عالية، وقد قرأ سماحة الشيخ عليكم يبدو هكذا في الجمعة الأولى قسم منها، ثم نأخذ قسما آخر. يقول: أيها الناس، من فطر منكم صائما مؤمنا في هذا الشهر كان له بذلك عند الله عز وجل عتق رقبة ومغفرة لما مضى من ذنوبه. قيل: يا رسول الله، وليس كلنا يقدر على ذلك؟ فقال رسول الله: اتقوا النار ولو بشق تمرة، اتقوا النار ولو بشربة ماء، فإنه تعالى يهب ذلك الأجر لمن عمل هذا اليسير
أيها الناس من حسن منكم في هذا الشهر خلقه كان له جوازا على الصراط يوم تزل فيه الأقدام، ومن خفف في هذا الشهر عما ملكت يمينه خفف الله عليه حسابه، ومن كف شره كف الله عنه غضبه يوم يلقاه. هذه الخطبة المباركة عن النبي الصحيحة كأنها تشير إلى 3 قضايا. القضية الأولى هو أن النبي يتحدث عن مقاصد الشريعة. النبي أقرب الناس اللي يحكينا عن مقاصد الشريعة. من حق الإنسان أن يفكر ويفكر بأهداف الشريعة ومقاصد الشريعة وأسبابها وأسرارها. قبل ليلة أمس سألني أحد الأخوان كان يقول إنه لماذا نخفت في الظهر ونجهر في المغرب؟ قبل فترة أيضا يعني أحد بناتي أيضا سألتني قالت في بعض البلدان الناس يصومون 12 ساعة وبلدان أخرى يصومون 20 ساعة. كيف نفهم هذه الفلسفة؟ وهكذا ترد الأسئلة كثيرا، حتى بعض الناس يسألون أئمة فيقول له الإمام صلوات الله وسلامه عليه هل أجبكم الله البول، يعني البول أقدر من المني، في حين أن الإنسان إذا خرج منه المني يغتسل وإذا خرج منه البول لا يغتسل. الصلاة أهم من الصوم، في حين أن المرأة المؤمنة حينما يكون لديها عذر تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة مع أن الصلاة عمودية. وهكذا أسئلة كثيرة، وهذه الأسئلة تدور في أذهان الناس جميعا وخاصة الشباب وفي الذين كانوا في زمن رسول الله واليوم والمستقبل نفس الشيء. باعتبار الإنسان يسأل، الإنسان عنده عقل والعقل يشتغل ما يتوقف عقل الإنسان، ومن حقه أن يسأل، وليس في ذلك عيب وليس في ذلك ضرر أن يسأل الإنسان عن مقاصد الشريعة وأهداف الشريعة. رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه من خلال هذه الخطبة كأنه يشير إلى هذه القضية، يشير إلى حالة التعبد. وإحنا أيضا هم لازلنا إلى الآن لن نملك أكثر من هذا الجواب. يعني هي القضية مو فلسفة. يعني حينما يسألك السائل لماذا صلاة المغرب 3 والعشاء 4؟ لماذا يعني الطواف حول البيت 7 ولم يكن 6 ولم يكن 8 ولم يكن، وهكذا أسئلة حتى في كل العبادات وفي أجزاء العبادات من حق الإنسان أن يسأل، ولكن لا يجد جواب الحق. يعني حتى الإشارات صحيح أن رسول الله هو أقرب الناس إلى السماء، وهو الذي يعرف حقيقة مقاصد الشريعة وأسرارها وأهدافها وأكثر من عندنا. والله سبحانه وتعالى حينما يرسل هذا الرسول إنما يختاره من أفضل الخلق وأفضل العباد، وبالتالي هو يعرف هذه المقاصد وهذه الأسرار. ومع ذلك أن رسول الله أيضا يعلم ويربي الإنسان ويقول أن منطق العبودية لله سبحانه وتعالى يدعوك إلى التسليم والاستسلام، وأن الدين عند الله الإسلام، أنك تستسلم لله. مهما بلغ الإنسان مبلغا من العلم ودرجة من العلم، هذا مو معنى أن السؤال يعني لا يجوز، ولا يعني أن الإنسان لا يستطيع أن يصل إلى معاني الشريعة ويدركه. وربما نحن أبناء هذا الجيل قد أدركنا كثيرا من مقاصد الشريعة ما كان يدركها حتى أجلاء صحابة الرسول، لا سيما من خلال الاكتشافات العلمية ومن خلال المعطيات الاجتماعية ومن خلال كثير من القضايا. ربما الآن مسلم عادي يدرك كثيرا من الأسرار ما كان يدركونها أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم. ولذا رسول الله كان يشير إلى بعض القضايا بالعموميات. يعني مثلا لما نفسه يقول لهم لا تشربوا من قدح مكسور فإنه مكان للشيطان، ربما ما كانوا يدركون قضايا
الفيروسات والانتقال والعدوى والاشياء الاخرى، يقول لهم هذا مكان مال الشيطان. يعني اذا كان عندك قدح، قلت لهم الاقداح سابقا كانت من الطين، وهذا من ينكسر يصير مكان قابل فالنبي يقول لهم لا تشربوا من المكان المكسور لانه مكان للشيطان. هسه قد يكون كلمه الشيطان هي لكل ما يسيء، من ضمن الفيروس المضر لك والجرثوم المضر، بس ما كان النبي يوضح لهم انه هنالك فيروسات وهنالك جراثيم وهنالك اشياء دقيقه وهنالك كثير من القضايا. اذا من الامور المهمه حينما انا العام ايضا ذكرت هذا المعنى الاخواني، قلت لهم خذوا هذه الخطبه وتاملوا فيها، فان فيها مجموعه يعني غير القضايا الجزئيه اللي نتحدث منها. اولا هو اشاره الى التعبديات، لانه لما الفد واحد يقول له ما عندي انا اطعم، يقول له ولو بالشق تمره، شق تمره ما ترضي. شق التمره هو الجوعان فيه شق التمره، قسم مال التمره ما يفيده. ذاك الوقت هو كان ياكل كيلو ولا 3 تمر، وش في شق التمره؟ فاذا اكو قضيه بها السر اخر، وهو انه حاله العبوديه والطاعه والاستسلام والعطاء، ان الانسان يشارك ويساهم بالعطاء ولو كان يسيرا. يعني ما يريد يخليه انسان سلبي بعيد عن المجتمع، وانما يريد منه ان يساهم سواء كان يملك كثيرا او كان يملك. واذا عملي واقعي، ولذا انه هنالك حديث يقول ان رسول الله خرج ذات يوم من المسجد فوجد انسانا يوزع التمر من صبرة كبيرة، يعني كوم مال تمر حاطه باب المسجد يوزع. فسأل النبي، سأل من هذا الشاب لما توزع؟ قال ان ابي اوصاني انه اذا مات يعني اوزع هذا الطعام على الفقراء. يقول النبي بحث في الصبرة كوم اللي قال في التمراية يابسة حشفه ولذا حشفته، اخذها قال لو ان ابوك في حياته انفق هاي الحشفه لكان افضل الى من هذا. فمعناه انه قاعد يطرح مفاهيم، يعني مفاهيم عمل، مفاهيم اجتماعيه، مفاهيم سياسيه، مفاهيم فكريه، مفاهيم واقعيه، مو مفاهيم مال غيب. لانه هو الدين، هو فلسفه الدين في خدمه الناس، مو الناس يصيرون بخدمه الدين. يعني اكو الان هو يسوي له فشي ويسوي له هذا، يظل هو يخدم فيه كأنه الله محتاج حتى انت تفهم. لا، هو الله سبحانه وتعالى جعله نظاما وتشريعا متكاملا، الدين في خدمة الناس وليس الناس في خدمة الدين. حتى يصير اكو قسيس، لذا الاسلام ما بي رهبان وقسيس وشكل وكذا وانت ما يصير ولازم هذا بيده هو يكتب مفاتيح الجنة وذاك، مو هالشكل. يقول لا، كلكم علاقتكم مع الله سبحانه وتعالى، ماكو انتشار. اذا النبي صلوات الله وسلامه عليه وهو اقرب الناس الى المولى جل وعلا يوضح من خلال هذه الخطبه امور كثيره. الاول هي قضيه التعبد لله سبحانه وتعالى، وايضا هنالك قضيه ثانيه تشعر ان الخطبه يعني تعلم الانسان في شهر رمضان كيف يقسم وضعه. يعني الجسم محتاج شيء، العقل محتاج شيء، الروح محتاجه شيء، الناس محتاجه شيء، المجتمع محتاج شيء، انت محتاج شيء. فانت تكون تقسم هذه اعمالك كلها، يعني كما تعطي للعباده وللقران يعني لو هيك نسال مثل واحد بشهر رمضان يقول انا اقدر 24 ساعه بس اتعبد، هو هذا فلسفه شهر رمضان؟ صحيح يحتاج الى ان يكثف في هذا المجال، يكثف في القضايا الروحيه، قد يحتاج الى ساعه ساعتين قد، ولكن مو معنى انه شهر رمضان يجي فد واحد يقعده حتى افترض يتحول الى جزء سلبي في المجتمع بعيد وظل هو قاعد يقرا قران وقاعد يتعبد فقط. مو هاي قد تحتاج في السنه مثل ما ظهرت الاعتكاف وغيرها، قد تحتاجها في السنه مره تحتاجها. فإذا رسول الله من خلال الخطبة، أنت اقرأ الخطبة شوفوا يقسم بها صحتك، ويقسم بها العلاقة الاجتماعية مع الناس، ويخلي بها قسم للطاعة، ويخلي بها قسم للفقير، ويخلي بها قسم للأخلاق الحسنة، ويخلي بها قسم للعمل الاجتماعي،
وبالتالي أنت تكون تقسم. وهذا المنطق اللي هو ينبغي أن يكون عليه دائما الإنسان المسلم، أن مقسم وضعه. يعني شوف عنده علاقته مع الله لها جزء، علاقته حتى مع نفسه. والله سبحانه وتعالى خلقنا عندنا معدة وعندنا أمعاء وعندنا أكل وعندنا شرب وعندنا، مستحيل أن يقول لا تاكلون ولا تشربون ولا تفكرون بمستقبلكم ولا تفكرون بأولادكم ولا تفكرون ببيوتكم ولا تفكرون بكل هاي القضايا، لا فكروا بها بشكل طبيعي. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. ولكن المشكلة أنك لا تستغرق في جانب على حساب جانب، أن لا تستغرق في الدنيا فتنسى الآخرة، لأن الدنيا والآخرة عدلان، والآخرة عدل للدنيا والدنيا عدل للآخرة. وبالتالي أي عدل منهن إذا صار مايل راح يخرب القضية كلها. فكأنه يريد أن يعلم الإنسان، يقول له أنت عندك جانب علمي كن تغذيه، جانب فكري كن تغذيه، جانب اجتماعي، علاقتك مع أسرتك مع أولادك في المجتمع، يمتى تروح للجامع، يمتى يتعلم، لأنه كل نتعلم إحنا. وهذا يعني الشهر الكريم هو يعلم هذه القضايا حتى يحول الإنسان إلى برنامج. بس أنا ما أريد يعني أثير بعض القضايا، بس أنا الآن جيت هذا إخواننا هذا المسجد شفت أنه أغلب الآباء، لأنه عطلة بعد ما قعدوا كلهم جايبين أولادهم اليوم. وإذا تظن الآن نسوي زيارة ونروح المسجد ونشوف عدد الأولاد اليوم اللي جايين في المسجد مش كثر، لأن هذا حتى يتعلم عن صلاة الجمعة. احنا اجى كل واحد حط يده من وراه، هذا ابنك منا، هذاك نايم، هذا مدري شنو، هذا كذا، فلان ما لي شغل فيهم، حط يده من وراه، حط قدامه وكب سيارته وجه. وين ابني؟ شلون البسه ملابسه، اخذه وياي حتى اعلمه من طفولته، يتعلم على صلاه الجمعه، يتعلم على ان الحياه، لانه الان اولادنا صحيح احنا قلنا لهم روحوا اشتغلوا او قلنا لهم روحوا درسوا، بس هم ايضا لابد ان اعلمه كيف يخلق حاله من التوازن في حياته. انت ما عندك عذر الان يا طفل، مو الاطفال قاعد يقشمرونا صاروا والله عندي مدرسه، والله عندي مدرسه، تعال بابا ما عندك مدرسه، مش فيها جمعه، هذه جمعه، هاي الجمعه بركه الجمعه وما فيها من عطاءات. هو غسل الجمعه قبل الجمعه رسول الله يقول لعلي: يا علي اشتري بقوت يومك ماء واغتسل غسل الجمعه. يعني عيد مع المسلمين يكون يجون اطفال يدرسوا المكان، هم يجون بس البرنامج بالليل بالافطار ياكلون فطور ويطلعون هم يلعبون برا. خليه يتعلم على الصلاه، وبالتالي يكون يتعلم. اجيب بنتي اجيب ابني، تفضلوا يلا بابا مشونا صلاه جمعه. يعني انا اتذكر كنا نعيش ايام قبل التسعينات في سوريا، تجد ان ظاهره الآباء يخرجون من يوم الجمعة كل واحد ماخذ أولاده كلهم ملبسهم ملابس نظيفة وحلوة وماخذهم للصلاة، فهذا بعد يرسخ في ذهنه. وبالتالي أقول تنظيم حياة الإنسان وتعويده على أن يكون أكو جزء مال الصلاة، أكو جزء مال العبادة، أكو جزء مال الدراسة، أكو جزء مال الأكل، أكو جزء مال الشرب، أكو جزء مال اللعب، أكو جزء كل شيء. فكأن رسول الله صلوات الله وسلامه عليه الطهر الطاهر يريد من خلال هذه الخطبة المباركة أن يعلم الإنسان المؤمن كيف ينسق. وأنتم تشوفون حتى بحياتنا، يعني أكو عندنا شباب ما شاء الله، شباب عاملين في المجال الإسلامي، هو يعمل على مستوى الدراسي، هو الحمد لله حقق يعني درجات عالية علمية ويفتخر فيها في هذه البلاد. كثير من شبابنا حصلوا الدكتوراه وحصلوا الدراسات، بس هو ما يعيف العمل الإسلامي، علاقته الاجتماعية زينة، علاقته في أسرته زينة، علاقته في الدراسة زينة، وبالتالي عصامي مرتب لأن كلهن قاعد يسويه. معناه ممكن للإنسان أن ينظم حياته وأن يكون يعني يرتب أمره. رسول الله يريد هذا، يقول له أنت سوي هاي. هذا برنامج حتى كل إنسان يأخذ هاي الورقة ويقول في شهر رمضان هذا الحكي الذي رسول الله يعرف مقاصد الشريعة وهو أقرب الناس في فهم جزئياتها وأسرارها. خلي يشوف هذه الخطبة اللي هي صحيحة ودقيقة وكل مسلم يقول خلي أشوفها أنه أنا سويت من عدم شهر رمضان، طبقت من هاي الوضع.
لو هيك رمضان اجى وراح رمضان، اجى شهر رمضان وراح ما شاء الله، وهاي السنين على هاي المعدل، ثم تحول الى ترديشن يعني بالجرايد والمجلات واللطيف، وحتى الاذاعه من ساعه فتحتها الاذاعه العربيه يقول شهر رمضان حافل هذه السنه بالجلسات الموسيقيه واللقاءات والمغنين والمغنيات والاشياء، وفرحان يعني بالاذاعه. وشهر رمضان يثبت ان الجاليه جاليه حيه وفاعله بما تقيمه من مجالس الغناء والطرب والفجور واللهو والخمور والرذيله والحرافات، تتحول هيك شهر رمضان. وهذا هم الاكثر ترى، يعني احنا الان اللي قد نلتزم بصلاه الجماعه ومجالس شهر رمضان، ترى نسبتنا بالنسبه الى الناس الاخرين نسبه ضئيله جدا. يعني صحيح يفرح الانسان يشوف هذا المسجد متروس ذاك متروس هذا، بس هذا العدد لما تجيبه الى جاليه ضخمه 300,000 يعني احنا عددنا لا شيء، صفر. وإلا يفترض الآن لو أكو 20 مسجد وكبار كلهم ينتقسم يلا يشكل ربما 50 30% من حضور الجالية. فمعناه هذا يعني صار شهر رمضان ذاك، والدول العربية هم هالشكل والواقع هالشكل، والبرامج والتمثيليات والمسرحيات والأشياء. أما وحتى الطعام، يعني تجيب الطعام تجي بعض الموائد مليئة بأفخر الأطعمة، وين شق تمرة وين لا يحكي، وتظل المواعيد ويحطوها بالخليج حتى بلدان مصر مثلا، ويذبوها بتيوس السود، يعني انه يحيرون بالسيارة اللي تيجي تنقلهم. يعني بس اخويا خلي الانسان ياكل ويطعم ويكرم وشيء، بس هم حدودها، يعني حدود يكرم معي. فمعناه انه احنا شهر رمضان يعني نستفرغه من محتواه، يعني نستفرغه من أسراره، من هذه الخطبة. يقول ترى اكو يعني شهر رمضان تجوعون، تشوفون ترى اكو عطش وجوع يوم القيامة، تجوعون ترى اكو فقير جوعان فلان لن وين. إذا رسول الله من خلال الخطبة المباركة يعني أولا يثير أسرار الشريعة ومقاصدها المهمة، وخاصة نأخذ أسرار الشريعة عن رسول الله وعن أهل بيت العصمة الذين شربوا هذا العلم من رسول الله وأخذوه عن قرب. الشيء الثاني أن الإنسان يسعى جهد الإمكان في كل شهر رمضان أو في المناسبات أن يرتب برنامجا لنفسه يستطيع أن يكون عصاميا فيه، يعني يعادل بين الدنيا والآخرة والعلاقات الاجتماعية والعلاقات الربانية والعلاقات الزوجية وكل هذه القضايا حتى يكون في الشيء متعادل. وأتمنى أنا يعني قلت وذكرت لنفسي ولإخواني، أنا كل سنة آخذ الخطوة أظل أباوع فيها، أقول أحاول خلي يعني أطبق من عند بعض الأشياء، لأن هذا حكي رسول الله وهو لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. من هنا تأتي الأحاديث حول يعني لا يكن يوم صومك كيوم فطرك. يعني مو معقولة أن تمر أيام هذا الشهر المبارك ما فيه إنه قد أقبل عليكم أنتم تعالوا أقبلوا عليه. أسأل المولى جل وعلا أن يجعلنا ممن ينتفع من بركات هذه الخطبة وبركات هذا الشهر المبارك وبركات العطاءات، وفي كل مكان موجود. ترى شهر رمضان بكل مكان وليلة القدر بكل مكان، والله قريب من المحسنين. ولا تتصور أنه والله أكو بعض الناس مثلا والله قريب هو بكربلاء أو بالنجف وعندما مرضى أو شيء، لا هو قلبك. أين يكون قلبك؟ وبالتالي قد يكون احنا في ابتلاءاتنا وامتحاناتنا في هذه البلاد حينما نكون ملتزمين، الله العالم قد يكون الإنسان يضاعف له الثواب بسبب التزامه في هذه البلاد التي يقول قلما تسمع فيها صوت الله أكبر. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأذكر نفسي وأخواني وجميع المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلاة وتسليما على رسول الله ومن والاه وعلى أهل بيته الطيبين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأذكر نفسي بحب رسول الله. جعلنا الله وإياكم ممن يحبون النبي المصطفى وأهل بيته النجبة. اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على سيدنا المصطفى وعلى أهل بيته كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد المصطفى وعلي المرتضى وفاطمة الزهراء والحسن المجتبى والحسين الشهيد. وصل اللهم على السجاد والباقر والصادق والكاظم والرضا والجواد والهادي والعسكري وعلى إمامنا المهدي المنتظر. املأ الأرض به نورا وسرورا وحبورا وخيرا، فإن الأرض محتاجة كاحتياج الهيم إلى الماء، إلى ولي الله الأعظم. اللهم عجل فرجه واجعلنا من جلده والممهدين والموطئين والموطدين لدولته المباركة التي وعد الله سبحانه وتعالى ليستخلفن الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. يقول الله سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. هذه قضية عقائدية ليست اختيار. لنرى واقعنا اليوم كمسلمين أمام هذه الآية المباركة وأمام هذه العقيدة، يعني التوحيد. الإسلام بني على توحيد الكلمة ووحدة الله سبحانه وتعالى. هذا عقيدة مو اختيار، مو أنا أشتهي وأنت تشتهي وذاك يشتهي وفلان. ولذا نرى أن سلوك أهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم، سلوك أهل البيت مع تنوع الأدوار مع تعدد الأزمنة، شوف سلوك واحد في هذا المقام. احنا خلينا نجي اليوم نشوف وين وصلنا، إلى أين وصلنا في هذه القضية. يعني من التمحورات غريبة، من التمحورات الطائفية، يعني التي كانت قبل 20 أو 30 عام لا تثار، وهذه لها تبعات، تبعات القتل وتبعات الذبح وتبعات التصفية وتبعات، يعني يرى الإنسان يشوف هذا الشخص الذي يشترك معه في كل القضايا، بس لأن هذا سني أنا ما أتفاعل، هذاك شيعي أنا ما أتفاعل، هذا بماينمار أنا ما أتفاعل، هذا كردي وهذا عربي وهذا هندي وهذا فارسي وهذا تركماني وهذا فلان. يعني وصلنا إلى حاد الحكومات قاعد تساهم بهذه القضية بشكل واقعي. يعني تعتبرها بالمادة. سخو أعدائنا هذا لكل إنسان لما يريد يكون عدو لطرف مقابل يستثمر نقاط الضعف عنده، وهذه طبيعية، يعني مو شيء جديد. ولكن الحكومات الآن علنا الفضائيات كل الحديث حديث شيعة وسنة وذولا. يعني ماينمار شنو هو؟ يقول شنو ذولا شغلهم مع عرب تخاف سنة بيوم قتال. يعني رحمة الله على سيد محمد باقر في أحد الحديث يقول: يعني أنا دائما أريد أن أكتشف نفسي ومدى يعني انحراف قواعدي وأسسي السليمة حينما يقتل الإنسان. في ذلك الوقت كان يقول: في أفغانستان هل أنني أتأثر كما لو كان هذا في النجف أو هو من أقارب أو أرحم؟ إحنا أصبحنا نموج، والتأجيج الطائفي صار والعياذ بالله بشكل غير طبيعي. يعني الآن أنت تخرج جرائد ومجلات وتتحدث بصراحة دول شيعية ودول سنية ودول شيعة ودول سنة ودول مسلمين ودول مو مسلمين ودول كفار ودول فلان. يعني الآن انشغل الناس بهذه القضايا، ويبدو أن هنالك جهاد في توسيعها وتعميقها والكتابة بها والتأليف والقنوات والتأجيج. يعني أهل البيت ما كانوا يعرفون حقهم، كانوا يعرفون حقهم تماما، وكانوا يعرفون الظلامات التي وقعت على علي وعلى فاطمة وعلى الأئمة وعلى كلهم، يعرفون ذلك تفصيلا
مو أنت جاي لي الآن خطيب 24 ساعة يمر عليك شهر أنت كله تأجيج. زين أنا وياي هذا مسلم يعيش وياي شئت ما بيت، صلي الخمسة ونفس القبلة ونفس النبي ونفس القرآن ونفس الكتاب ونفس العقائد ونفس الأشياء. بعدين أنا قاعد أوصل إلى مستوى أنه أشوف لمن ينذبح طبيعي وأنا من أنذبح وأنا من طبيعي، ومن يذبح لها يعني من الطرف المقابل كأنه ما مسوي شيء. يعني هذا التهجيج الطائفي. أنا أقرأ لمرحوم الشيخ كاشف الغطاء رحمة الله عليه قبل أكثر من 70 عام، يعني كان لهم من الشدة في مواجهة هذه القضايا، حتى أنهم في وقت ما مع أنه رجل شديد في القضايا العقائدية كان في وقت ما حرم قضية فرحة الزهرة بالنجم لأنها أصبحت تسيء، وشكل رجال لمتابعتها، ثم أفتى فتاوى شديدة في هذا المجال. قال أنه من يؤجج هذه القضايا فهو ليس مؤمن. احنا الآن ما ندري شو نسينا أرواحنا ورحنا زايد. زين وين واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وين المسلمين يشتركون وياي، وين أنا أشترك وياهم. زين وإذا الآن احنا صرنا دين، الشيعة دين والسنة دين واللوب الشيعة بيناتهم، دول الوهاب الإسماعيلية دين والفلان دين والولاك دين والوهابية دين، وشوية شوية التأجيجات القومية والتأجيجات البعض. هذا الشيء احنا مسؤولين عنه، وقد والعياذ بالله حينما يهتك مسلم أو تهتك امرأة مسلمة أو تستباح أو يستباح دم إنسان مسلم يعني هي صارت قضية شنو؟ أحد الأشخاص في النجف كأنه في فرحة الزهرة قاموا يستهزئون به أو شيء أو ذبوا عليه فصار مناوشة، فالواحد انقتل. فكان يقول الشيخ كاشف قال كل هؤلاء الذين يشاركون في إحياء هذه القضية مسؤولين عن دمها. فعلى أقل تقدير يعني يكون العلماء الواعين، الناس الواعين المنتبهون إلى هذه القضية. يعني احنا صرنا حتى قبل 20 سنة أو 10 سنوات احنا كنا أجيال ما كنا يعني نتبنى هذه الآن نتبنى. خلي يولي هذا كافر كالموت، شلون غير؟ يعني هو وياه بالطواف يقول هذا علي من جاي، هو بجهنم، هو في مائدة الله في بيت الله جاي عبد مسلم. هسه هو شنو عذره شنو وضعه؟ يدفع ويانا احد الشباب بيده ويضرب شيء، اقول له ما يجي، يقول له اي كفار. بس هذا قاعد يطوف وياك بالبيت الحرام لله سبحانه وتعالى لابس حراماته. يعني كنا ننتبه الى هذه القضيه، وحتى هاي الدماء اللي تسقط الان حتى في العراق، يعني احنا اصبحنا نعاني في العراق من قضيه انه يعني الخليج بعض الدول الخليجيه صارت تأجج وتصرف اموال طائله لاستباحه دماء وقتل ناس يوميا وتفجيرات بشكل غير طبيعي. واحنا راضين، هو الحاكم مو ولا سني ولا شيعي، كثير من الحكام لا سني ولا شيعي، هو كل مالك يشوف مثلا انه احتمال هذا على قولتهم الربيع العربي اجا، واحتمال راح يوصل للسعوديه ويوصل قطر ويوصل كذا، فهو يريد يأجج الاجواء ويحولها الى طائفيه بحيث يخلينا احنا مساكين. يعني مثل قبل الناس قبل كانوا يعني الى مستوى يموتون على الشاه. الشاه عظيم كان الشاه، يعني وانت تدافع عنه وتدعو له وشيء، هو الشاه قاعد يشرب عرق ومكسرات، والله شنو الشاه اصله شيعي او فلان اصله سني. الان حاكم حكام الخليج وحكام يعني هاي الاموال الطائله اللي يحدثون بها ويوزعوها ويقتلون بها الناس ويقتلون بها الاشياء بدل ما ياخذون بها الشعوب. هاي ما ينمر الان المسلمين يذبحون في كل يوم، ماكو اصلا ما تسمع. وين مواقفكم انتم كدول عربيه؟ وين فلان في هذا المجال؟ وين شنو هذول بالقاره الهنديه؟ هو مسلم، وين امه الاسلام؟ امه واحده، انتم عقائدكم واحده وضعكم واحد، باكر تحشرون بين يدي الله
في جو واحد. فأقول أن الجانب العقائدي، أنا أركز وأقول لإخواني أن قضية يعني الوحدة الإسلامية هي مو اختيار لي وإلك أشتهي وتشتهي، هي قضية عقائدية. الله سبحانه وتعالى كما يقول أقيموا الصلاة، يقول واعتصموا، مو كيف. أهل البيت ترى أدرى من عندي ومن عندك في حقوقهم المسلوبة وفي حقوقهم يعني أمير المؤمنين ما يدري أنه حينما ضربت الزهراء، أمير المؤمنين ما يدري حينما أخذت منه الخلافة، ولكن ماذا كان يقول؟ لأسالمن ما سلمت أمور المسلمين، ولأصبرن ما زال الجور علي خاص. ما يدري يعني احنا استونا هسه 1400 سنة عرفنا. جعفر بن محمد يدري، الأئمة صلوات الله وسلامه عليهم، هو من أئمتنا إلا مقتول أو مسموم أو يعني لحقوا. حتى احنا في هذه الليلة ذكرى مولد الإمام الحسن صلى الله عليه وسلم، مو لحقوا النعش ماله وضربوا التابوت بالسهام أكثر من هذا، يعني لحقوه ميتا صلوات الله وسلامه عليه. فإذا أئمة أهل البيت يعلمون بهذه الحقيقة. فأقول لإخواني انتبهوا من الإسفاف. احنا مشينا شوي شوي، يعني صار من السهولة، خصوصا شبابنا يتعلموا شفت على الانترنت يدخلون بعض سادات طائفية تأججه بحث. أنا اليوم الصبح أشوف السائل تأججه وتعلمه أنه ذول كفار، وذولاك هم نفس الشيء يسوون علينا ويعلمون أولادهم، بحيث أنا ابن المسلم بالغرب يعني ما يقدر ينسجم مع الآخر. شو هذا يشوفه كافر من السني وابن الشيعة كافر، وذاك العربي وغيره. يعني ودي أن أنبه وأن كثير من مصائبنا ومشاكلنا في سوريا وفي البحرين وفي الدول العربية وفي العراق والتفجيرات والدماء أغلبها تأجيجات طائفية تتبناها الجرائد. أنا صارت جريدة الحياة جريدة الشرق تكتب على فلان هذا رئيس شيعي وهذا رئيس سني. هاي كانوا يخجلون من عندها أصلا، الآن صار يمارسوها بشكل ضروري. نسأل الله أن ينبهنا من نومة الغافلين، وأن يرزقنا وإياكم حسن العاقبة، وأن يجعل من سلوك أئمتنا ولا سيما كما قلت نحن في ذكرى مولد إمامنا الحسن المجتبى صلوات الله وسلامه عليه، وأيضا في ذكرى معركة بدر يعني بعد يومين ثلاثة، اللي هي قضايا حاسمة في تاريخ الإنسان، كيف يتعلم منها وكيف يتعامل معها وكيف يستفيد فيها وكيف يثير القضايا الحساسة من خلال حياة أئمتنا صلوات الله وسلامه عليه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأذكر نفسي وإخواني. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أذكر جمعة ثانية أريد الأولاد يجيبوهم عطلة المدارس وأذكر على وركز على هذه القضية. هسه هنا مكان مهم أن يجي صلاة جمعة.